ابن المطي، ابن المطي، ابن يا المطي. كافي رحمة للكائنات. ابن المطي ما شغل تبريد، ها لو بس للبنات. ابن المطي شغل تبريد شنو، مطينك فلوس احنا لو كوارتين؟ يا اخي ما بيها تبريد. اقول له خالد يشغل تبريد، هذا شعرك لو لابس عمامه، شنو مطينك فلوس لو كوارتين؟ على قول الصنديحه شغل تبريد لان على والديك وعلي. جاب هسان جابني للبصره، لو ظل ببغداد احسن ذيك الخرا. شغل تبريد، ما اريد افشر لان لساني زفر. يابا راح ارجعكم منين ما جبتكم، من على ابوكم لا حتى التاكسي. عاد افتح لنا الجام خيطقنا الهواء، قصدك يطقك سموم هو انت بالبصرة. امشي حيل، امشي. ايوه علي، امشي حيل لابوك اصنطه، امشي حيل. يابا هي سايبه دينها قامت شي يمشيها. حيل، امشي حيل، امشي حيل. تستهزئ بالسايبه؟ مو هسه اراويك السايبه شنو تسوي. يا معودين ريحه مال عرق بعل اختنقت راح اموت. ابن الزربه شنو هذا الجاي يطلع من عندك؟ عصير رمان؟ يا ابويا، يا ابويا. هاي الا واحد من عندكم فقر، اول مرة تعطل عندي. اي اي تعال، هذا شبيه هذا؟ هو صنديحه دومه هيك ينشلب مرات كذا وربطه. هو منين جايبينه هذا؟ من الناصريه.